وازيكم يا شباب، ورجعت لكم بفيديو جديد. فيديو النهارده يا شباب باذن الله هعرفكم ازاي تعملوا استيكرات زي دي على التليجرام في اقل من دقيقه بطريقه سهله جدا. والاستيكرات هتقدر تعملها بصورك بصور اصحابك، واستيكرات دينيه مثلا، استيكرات مضحكه على حسب ما انت عاوز. والاستيكرات هتكون باسمك زي الاسم ده، انت هتكتب الاسم اللي انت عايزه، اسمك اسم اصحابك اي حاجه. وهتعمل حزمه كامله تضيف فيها كميه الملصقات اللي انت عايزها في اقل من ثواني. بس اتمنى منكم قبل ما ابدا في الشرح تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وتدوسوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. ومن غير مقدمات يلا نبدا في الشرح. وحبيت بس اقول لكم حاجه يا جماعه، انك انت لما بتسمع الفيديو ده للنهايه ده اكبر دعم بالنسبه لي. يعني انا مش عاوز منك غير حاجتين بس في الفيديو ده، مش عاوزك تشترك، اعمل لو مش عاوز تشترك ما تشتركش، ولكن تدوس لايك وتسمع الفيديو للنهايه، ده اكبر دعم بالنسبه لي اقسم بالله يا جماعه. ونبدا في الشرح. اول حاجه يا جماعه هتكتب البوت ده الاسم بتاعه في اي شات عندك اهو. هتكتبه زي كده مثلا، حرف الات، بعد كده STICKERSS واحد بوت، تمام. اهو زي كده، او في البحث وهتدوس عليه يروح مدخلك على البوت ده. او تروح على بحث التليجرام وتكتب نفس الاسم يا جماعه زي كده اهو. حرف الات وستيكرز اس واحد بوت، نفس الاسم زي ما انا كاتبه بالظبط يا جماعه. لو ما كتبتوش الاسم ده بالظبط مش هيطلع لكم البوت، تمام، عشان ممكن انسى وما اضيفش اللينك بتاعه. وهندوس عليه، وبعد كده هندوس ستارت. هي ممكن يطلب منك يا جماعه اشتراك اجباري في كذا قناه زي كده، هتشترك فيهم او تفضل تدوس ستارت لحد ما يوديك على الحته دي. وهتروح دايس صنع حزمة جديدة، وهتكتب اسم الحزمة مثلا وليكن ملصقات دينية. أنا عاوز أعمل ملصقات دينية أو إسلامية، تمام. بعد كده بيقول لك اعمل المعرف بتاعي. المعرف اسم بيكون بيدل عليه، يعني مثلا زي كده اهو اسلامك مثلا ستيكر، حاجه تكون بالانجلش تدل على الحاجه اللي انت تعملها. تمام كده. بيقول لك ابدا يا جماعه ابعت لي الاستيكرات الصور اللي انت عاوزها. انا دلوقتي هبدا اهو يا جماعه. ادي اول واحده، ادي تاني واحده يا جماعه اهو، مباشره على طول، ما توقفش، افضل ابعت على طول اهو. ابعت كمان اهو، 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 على طول يا جماعة متوقفش، تمام. لحد ما هتلاقيه، هتنزل كده شوية تحت هتلاقيه جاب لك، بيقول لك هنا ايه، اسم الحزمة ملصقات ديني ومعرف الحزمة اهو. هتدوس عليه، وزي ما انت شايف هتلاقي نفسك عملت ملصقات ديني. طيب تاخدهم ازاي عندك؟ هتدوس اضافة، تمام، وهتروح لصاحبك اللي انت عاوز تبعت له الملصقات، وهتدوس على علامة الملصقات دي، وهتلاقيها هنا اهي ملصقات دينية، تمام. دي قديمة يا جماعة، ودي جديدة اللي احنا عملناها ملصقات دينية. وتبدأ تبعت في الاستيكرات زي كده زي ما انت عاوز اهو. تروح لصاحبك اللي انت عاوزه زي كده اهو، وتبعت الملصقات اللي انت عايزها بسهولة جدا اهو، في اقل من ثواني بسهولة جدا. طيب نفترض انت عاوز تعدل او عاوز تضيف او عاوز تعمل اي حاجة، هتدوس ستارت، وهتدوس حزماتي، وهتختار الحزمة اللي هي اسلامك ستيكر 1 اهي دي يا جماعة، تمام. اهي دي عشان تفتكرها. وهتدوس على علامة التعديل ده، وهيقول لك انت عاوز تحذف ملصق ولا تضيف ملصق، ولا تغير اسم الحزمة، ولا تمسح الحزمة كلها. انا مثلا هقول له عاوز اضيف ملصق، هيقول لي ابعت الملصق. هقول له طب عاوز امسح ملصق، هيقول لي ابعت الملصق اللي انت عاوز تحذف منه، تمام. هدوس عاوز اغير الاسم، هيقول لي ابعت الاسم الجديد. هدوس مسح الحزمي، هيقول لي انت متاكد انك انت عاوز تحذفه؟ هدوس نعم. لو مش متاكد، لو مش عاوز احذفها خلاص. دي انا عملت ملصقات ديني. عاوز اعمل مثلا مضحك، هدوس صنع حزمه وهكتب مضحك. عاوز اعمل بصوري انا واصحابي، هقول صوري انا واصحابي. عشان ايه؟ تفرقهم عن بعض. بصوا في اقل من ثواني يا جماعه قدرنا نعمل ملصقات، ولا قصينا الصور ولا غيرنا مقاس الصور ولا اي حاجه. بتبعت الصوره بمقاسها بالكامل وبتتعمل لك استيكر في اقل من ثواني. يبقى انا استاهل الدعم ولا لا يا جماعه؟ بس واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.